يا مساء الخير ومساء العافية ومساء المحبة على عيونكم يا أحلى متابعين ويا أحلى متابعات. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله كلكم تكونون بخير وصحة وعافية يا رب. نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ويلا كلكم بالتعليقات صلوا على محمد وآل محمد. وأكيد حطوا لايك من يدينكم الحلوة، خلي القناة مالتي تصعد إن شاء الله. فهنا عيني نطب الروتين، وشون روتين كله حر، موت حر بنات. الحر مو طبيعي، واحد حتى ما له خلق يصور، ما له خلق يسوي مونتاج، فكلش حر. فهنا عيني اجيت اسوي بيتزا او فطائر او عجين بحشوة عادي، اي شي يرهم. المهم شي عشاء غدا ينكال وتخلص الوجبة والحمد لله والشكر. فبناتي هنا عجينة عجينة مال بيتزا. فعندي قوطية مرتدلة ثرمت فلفل وطماطة. أنا أثرمه ناعم، ما أخلي شراح، لأنه إذا أسوي شراح يذبوه، فناعم يأكلونه. فعيني هنا وجبن خليت بيها وصارت الحمد لله والشكر. هذا عشان خير وبركة. فسويت ذن الصياني، صار نبلش قد 4 5 وبعد عندي وحدة صارت 6 صياني الحمد لله والشكر، كله خير وبركة. فشويت لهم 4، ظلن 2. خليت لهم وحدة بالليل، يعني جو بالوحدة بالليل هم أنا جوعانين. شويت لهم وحدة ثانية يوم الأبونة من نجي من الدوام. فهاي هي الحمد لله والشكر. أنا أمده كله بالصياني، أخلي العجين والتجهيزات وأغطيها وأضمها بالثلاجة أو بالفريز أو بالمجمدة. لازم أجمدها حتى من أطلعها أموحها وأشويها. هاي حتى أخلص من الهوسة مرة واحدة. فهاي عيني هنا طلعت هذن الاثنين صينيتين، وخليت صينيتين همينة بالفرن حتى ياكلون وليدات الحمد لله والشكر، يتعشون وبعد هاي هي يطلعون. فشنو جبت بيبسي وياه، وعندي هاي الصلصة البقت حطيتها طيبة، كلش طيبة الطعم مالتها. ياكلوها همين يقمسون بيها. فهاي هذا عشان خير ونعمة وبركة. وأكيد رقي كان عندي، بس أنا بنات الرقي ما أخليه ويا العشاء، لأنه راح ياكلون رقي ويعوفون العشاء، فأخليهم يخلصون يلا أعطيهم. فهواي يعني مرات حتى من أخلي الفواكه بالصينية يعوفون العشاء ويظلون ياكلون فواكه، من أقول لهم تعشوا راح يقولون شبعانين. فش أسوي أني؟ أخليهم ياكلون يلا نعطيهم ذنيش الشغلات. فشلون أقول لكم، يعني يشبعون وبشوية إنه بيرجعون يما جوعانين. أقول لهم ليش ما أكلتوا ما كنتم مسوية؟ يقولوا لي لا مو شبعنا. فهاي معاناتنا ويا وليداتنا الحمد لله والشكر. وثاني يوم بنات رحت للطبيب. ايش بيكم حسنات؟ والله بنات هو شغلات شو اقول لكم، طلعنا احنا كل شيء قايم بينا. فطلعت عندي حصوة بالكلى اليسرى، وعندي رمل خشن بالمثانة، وعندي التهابات نسائية، وقالون، يعني القالون ملتهب. القالون يعني أنا ما أعرف، هاي أول مرة أسمع القالون فما أدري. فبنات كلش أذاني والله العظيم، يعني بطني منفوخة فد مرة. فمن انطتني العلاج الدكتورة الحمد لله والشكر، يعني شربته أول يومين زينة، ورا فترة يعني أشوفت نفسي بعد ما أقدر، يعني كلش أذاني فتركته. شربت 3 أيام الحكي بيناتنا وتركته بعد ما كملته، لأنه أشوف نفسي كلش تأذيت. فنقول الحمد لله والشكر على كل شيء. إن شاء الله صحة وعافية إلي وإلكم، آمين يا رب العالمين. فأنا رحت دكتورة باطنية وسونار همينة، أهم شيء السونار. فهو هاي الشغلات كلها يم السونار. فسويت للدكتورة الحمد لله والشكر السونار، وكتبت لي على علاج، وجبنا العلاج وأجينا. فما أعرف هي هاي من الحر يصير هيجي، أو هي هاي بعد أمراض بينا وتوها تطلع، الله اللي يعلم. فنقول الحمد لله والشكر، صحة وعافية علينا وعليكم، آمين يا رب العالمين. وهذا الفوار طعمه مزعج، هو بالليمون بس مر، قوة واحد يجرعه. هو زين يعني للرمل هاي، بس بنات أذاني كلش أذاني، خلى صفاحي توجعني بالزايد. فشربت الحمد لله والشكر، وبعدني مرة أشرب ومرة ما أشرب. والله تشذب عليكم أقول لكم ملتزمة بالعلاج كذا، مرة هيجي ومرة هيجي. فالحمد لله إن شاء الله صحة وعافية، آمين يا رب العالمين. أخذت علاجي هو مرتين باليوم، قبل الريوق أكو يعني قبل الريوق وقبل العشاء، وأكو بعدهن. فأخذت الحمد لله والشكر على كل شيء. فهنا بنات بالليل أمي سمعت بينا أنا مريضة، وكان وليدي لما نتعور همينة، فخطية جمعتنا وأجتنا هي وأخوتي وأخواتي الحمد لله والشكر، وجابت لنا هاي الشغلات الحلوة
اللي ما ألقاها هنا بالمحلات إلا هي تجيب لنا إياها. فخطية جايبت لنا هاي الحلويات، جايبت لنا عصير كارتوني، انطتنا فلوس كل واحد حصة، حتى أنا انطتني والله بنات. فهي من تجي تعطينا كنا، يعني أنا ووليداتي كل واحد تعطينا. فالله ينطيها الصحة والعافية، آمين يا رب العالمين، ويحفظها لنا ويحفظ أمهاتكم جميعا بحق محمد وآل محمد. فذني الشغلات كلش حلوات أموت عليهن أنا، حلوات يعني أنا ما أحب أكل الحلويات، وإنما شكلهن حلو ومغري. فهسه تشوفون بعد جايبت لنا ذكريات الماضي. فجايبت لنا هذا الشيبس يعني يتقله. والله بنات الحكي بيناتنا بعدني لحد الآن ما مقلته، لأنه الحصة ماكو، راح يصير لها، والله صار لها تقريبا 2.5 شهر ماكو حصة، فالزيت داري بيه شوي شوي. وجايبت لنا عينه هذا العلج، بوبي علج الطفولة أموت عليه، كلش أحبه، يعني من كنت صغيرة أحبه دائما أعلشه. بس هسه والله هذا علج أبو السهم وغيره ذني أبد ما أحبهن. بس والله من جابت له هذا العلج وعجبني طقيت له واحد. فأمشي وأسوي بيه نفاخات. فأبونا قال شلون بالله تظلين الطقطقين؟ قلت له يلا ذبيته بعد هاي. وحتى إذا واحد يريد يعلج براحة ما يخلونه. يلا هاي هي، الحمد لله والشكر على كل شيء. شوية وذبيته حتى ما لحقت أتهنى بيه. فهي هاي ذكريات الماضي الحزين، الماضي المؤلم. فنقول الحمد لله والشكر له، هسه حاضرنا أحسن من الماضي بصعب كان. فالحمد لله. جيت هنا أنا أقرأ هاي اللزقة اللي قبل كان انطبعت بنات، إذا تتذكرون الجهال كلها تطبع على ايديهم، هسه ماكو بعد، هاي هيك ورقة بس. فهاي هي الحمد لله على كل شيء. احجولي استلمتوا حصة بعدكم؟ الحصة احنا نسميها، كل ناس تسميها كمية، كل ناس تسميها وجبة. فالحمد لله والشكر على كل شيء. وهنا بنات للعشاء اجيت اسوي مقلوبة. فبنات المطبخ نار والجو بعد أحر. فشنو قلت هي مو مال أقلي، أظل أقلي. وهاي هسه تشوفوني شلون أسويها. الكهرباء كانت طافية، حضرت المواد مالتي، أعرف الوقت مالتها راح تجي بيه. تجي يعني احنا تجي ب6:15 كانت بقتها بذاك اليوم، بس هم يوميا يغيرون النظام بنات، الإطفاء ساعتين. فعيني هنا حضرت المقلوبة مالتي وبلشت أسوي بيها. نقعت تمن، عندي هاي صدرين دجاج قطعتين، عندي سوب هذا مال دجاج همين مجمدته طلعته حتى أطبخ بيه التمن. فهي هاي الترتيبات. وأهم شيء أكثر لهم البوتيتة، لأنه وليداتي كلش يحبونها. ففلفلاية على طماطاية على باذنجاناية صغيرونة لما حد ياكلها بس أني، ونص ليمونة هاي. فسويت أني يعني حمست الصدر مال الدجاج، حطيت له شوية مي خليته يطبخ، نظفت عليه البوتيتة هم سلقتها شوية خليتها تطبخ، حمستهن، ضفت الفلفلاية الطماطاية الباذنجاناية وطبقتهن، وحطيت التمنان طابخته على صفحة درته فوقهن. وهاي هي صار أحلى مقلوبة هسه تشوفونها بالتصوير. فهنا أنا عيني سراحية لبن مجرشة تنزل على القلب وبيها ملح وليمون. جيراننا دزونا هريسة، وهاي سويت زلاطة طماطة وليمون بس، لأنه ما أحب الخيار أحسه زفر. فهذا عشان خير ونعمة وبركة. وورا ما أكمل العشاء أغسل مواعين. وهاي هي هاي حياتنا، شو نسوي بعد؟ فهاي عيني هنا المقلوبة مالتي الجميلة، شوفوها شلون صارت، والله العظيم لا تقلين ولا دوخة راس ولا أبد، هيجي تجنن صارت، ولاجعة وبيها طعم البهارات والتحميص، فكلش طيبة صارت. يعني ايش اقول لكم، سهمنا وسهمكم ألف عافية، تمنيتكم كلكم ويانا إن شاء الله. فإن شاء الله رب العالمين يرزق الجميع بحق محمد وآل محمد، ويكفينا شر هذا الحر. بس هي يعني هو هذا تموز وآب، هن ذني بعد، هي لازم واحد يتحملهن ذني الشهرين كل سنة يصيرن هيجي. فهسه إن شاء الله تموز بدأ يخلص، ما بقى شي، فيبقى عندنا آب والله كريم إن شاء الله. آب اللهاب راح يجينا بنات موت أحمر. خاف نتأخر بالمونتاج، هاي يقولوا ما بيهم حيل يسوون، ولا بينا حيل نصور، والله العظيم يعني كلش حارة. فهي هاي معاناة الصيف الحمد لله والشكر، ومعاناة الكهرباء همينة. فهنا أنا راح أكمل عشاء وأغسل مواعين، وعندي واجب أروح له، يعني واجب أو فضل ناس تسميه، فأنا عندي واجب رحت له. الواجب مو يعني مو بالمنطقة مالتنا، فرحت الحمد لله والشكر على كل شيء وخلصنا ورجعنا. فرجعت بناتي هنا الساعة 1 بالليل، لا مو رجعت الساعة 1 بالليل. يعني رجعت صورت لكم مرة ثانية الساعة 1 بالليل.
قاعد أحضر الغراض مال وليدي، ثاني يوم يمشي للدوام. فهم من ضمن الشروط دزوا لهم رسالة إنه يجيبون تليفون هذا الصرصور، أو ما أعرف شو نسميه إحنا، قبل هو إحنا نسميه صرصور. فضروري لازم ما بي كاميرا، على المود ياخذونه وياهم. هم عندهم دورة هي هاي مال تأمين الزيارة، فلهنا أقول لوليدي بعد هاي هي خلصت الضيافة مالته يمنا. فهي هاي حياة العسكري، الحمد لله والشكر على كل شيء. فخطية اشترى هذا أول شيء التليفون، اشترى بنات غراض، جبنا قيامة. شنو مو عبالكم دورة 20 يوم، جابوا لهم غراض كومة، يعني طلبات يعني العبان نفس حشاكم والله. كل فترة ودزوا لهم قائمة جيبوا. فالحمد لله والشكر. تاني منها لما تخلص هاي الدورة والله كريم. فقلت له يلا تعال خلينا نحضر الغراض مالاتك، لأنه ثاني يوم تعرفون الهوسة واحد ما يلحق، هو لازم الظهر يمشي. فمريت على اكو اسواق يعني مريت عليهن كل شي وكلاشي عندنا هنا بالصويرة. فجبت بنات غراض كومة، جبنا يعني عطر ومعطر ومراية، صبق مال أحذية كرمون، فرشة، أكياس نفايات، ملابس داخلية كاملة كل شي على 6 هاي. يعني جبت 6 فالينة، 6 شورت، 6 جواريب، عندي منها كأني مالاتها القديمات غاسلتهن وضامتهن. فخليت له من كل شيء 12 قطعة، لأنه الجو حار ويبدلون. فمن كل شيء صار عنده 12. فرتبنا الجنطة الحمد لله والشكر على كل شيء. يعني هواي غراض، يعني هاي اللي أتذكرهن مراية، مشوط، شوفوا هاي كل شيء. يعني حضرنا هاي الجنط، صارن 3 جنط. فراش خليت لبنات همينة. فهنا من ضمن المشتريات جبت بنات هذن المواعين الخشبية أو ديكور، يعني هيك يدخلن جوا الفناجين، هن واحد ما يشرب بهن بس ديكور. فجبت هذا الغسول مال الأيدين أو صابون سائل للمغسلة البرة خليناه. جبت فحم، ما عندي فحم للمبخرة همينة جبت. جبنا ريوق ويانا، جبنا عصير هذا جهالي أو أبونا كلش يحبونه، فدائما احنا نجيبه وأخلطه ببطل وأخليه بالمجمدية، هل يطب ويطلع يشرب من يمه. فهي هاي الحمد لله والشكر المشتريات. بس بنات يعني تشوفونهن انتم أشياء قليلة، بس هي يعني الفلوس هواية. فنقول الحمد لله والشكر، ربي يرزقنا ويرزقكم بحق محمد وآل محمد. فهاي جبت 6 قطع، يعني هو التشيس بقطعتين. فمبدئيا جبت ذني 6. فشنو كلش يعني من العام أنا أريد أجيب من عتهن، توني يلا لقيتهن. أكو دوائر يعني دائري، فقلت دائري يعني هواي ممل، فخلينا نغير. جبت مربعيات. فهاي الكوابة عندي ضامتهن بنات، إذا تصدقون وما تصدقون من 2005 الهدية مال عرسي. فوالله ضامتهن، وهسه هن ما وياهن يعني هيك ماعون مال شاي أو صحن. فنسقت وياهن هذا وطلعني يجننن كلش حلوات. فديكور حلو، يعني أنا من العام أريد أجيبهن وجبتهن. ها هي الحمد لله والشكر. فهي هاي إذا واحد ينسق وهاي يصير أشياء حلوة، يعني من لا شيء يصير شيء حلو. فالحمد لله والشكر على كل شيء. وهنا أنا الترتيبات عيني والجمال والحمد لله. في عيني هنا ورا ما خلصت هاي الهوسة كلها حان الموعد إنه ابني يمشي للدوام مالته. فهنا ولد عمه واقفين يمه حتى يسلمون عليه ويمشي، بدل وسبح والحمد لله والشكر وتغدى وحضر غراضه ويمشي. جت السيارة وهاي وأنا محضرة المي مالتي حتى أكبه وراها، ومو محضرة دموعي أكيد. فمن يمشي وليدي بعد هاي أحس الدنيا تطلع من عيني صدقون أو ما تصدقون. فالحمد لله والشكر، الله يوديهم ويرجعهم بسلامة ويحفظهم ويحفظ شبابنا وشبابكم بحق محمد وآل محمد. فهنا جت السيارة وجو جماعته يسلمون عليه. فأنا من تمشي السيارة أكب مي ورا، وأكيد لازم أبتشيل شوية، وهاي هي بعد أطب جو. فالحمد لله والشكر على كل شيء. هنا راحت السيارة نكب مي وراهم نقول لهم الله ومحمد وعلي وياهم ويحفظهم بحق محمد وآل محمد، وكلها مشت لهلها. وهنا عيني الحصة مالتنا جابونا إياها من بعد معاناة تقريبا 2.5 صار، يلا جابوها الحمد لله والشكر. ولهنا بنات ينتهي الفيديو مالتنا، وأقول لكم أشوفكم بخير وسلامة وصحة وعافية يا رب. باي باي.